السلام عليكم. Aujourd'hui je suis à مرسى بن مهيدي. راني بحذا بلادي، راني في بلادي، les drapeaux رانا نشوفو في الجيران المراركة و ça fait plaisir. واش اسمها la ville derrière vous؟ سعيدية، normalement ça s'appelle سعيدية، و ça fait plaisir راني في بلادي، حر مستقر في الجزائر. والسلام عليكم. زلنا شويه في خرصه، خاصنا.